سلام سلام أمن العالم تركو نيشانال لبيتساب ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كلالي بعلت مولو تسفايا انكو عدوما ناو شانالي بسلام مزاهم لو ما حنتي حزلكم زمزاكو فيديو خعب بناي حتوتاتكم مسارت واقا ورقي أبز حلفة فيديو أب سعودي إن أب سعودي شتوخينس أب جدة أب جيزان أب رياض مكة منامن أب سفر علي قوتا ساريحاني را فيديو مالتي لو ما حنت دمو كاب سعودي وزعي كمني بحرين دبي زمسلو كندي ألو أب سعودنا كاب سعودي وزع زلوا واقا ورقي إسران حارن كاب إسران كارات إسكاب إسران 4 كارات تصوري ورقي واقو حزلكم مزيد لخو اسكعبي لفز أمان هتكتاتلو بآخرة عدم نشانالي حدش تسخنكم نيرو راملك تزعنكم سابسكرايب قورو نبارزهنكم كعاه لايك شر إنا قوركم أبارتات علي لايك شر نتقور لي كابلبي إنا مسكم قيا أنا مالتيو كورات حواتي بمجمريا ناي دبي ورقي نخر مالتيو ناي دبي ورقي بعسران 4 كارات كنجمر كلنا تصوري ورقي مالتيو 24 كارات نحنت جرام 369 درهم مالتيو 369 درهم تبعلكم لكم أزيب ناي دبي 369 كندي يمز إلنا كنحسو خلنا بناي إثيوبيا عن حزن أمنت أو إثيوبيا مقزاري حشنا ويس أو زلنا يو عدي حزر دبي تخينكم أو دبي دمجزع شنا سبع عدنا تلومو نعدي تزري ورقيس كاب 10 3 شحيو بجا خبوتنا بوتا يفعل لكم أول ناي قلبت زسرحنا ناي أنقذ هذا نورمال سرحوس يفعل لنا ناي أنقذ هذا الحزين نجرام اسكاب 10 3 شح زري ورقي ناي بحرين ورقي يركبي إنا كندي كم تمزن حسب بامو نقربكم إن مالتي دقع بيتواي 369 كراوح ب4 حدن 15 حدا ميتن عسران يمزقلو مالتو نديا 4 حدا بنا إثيوبيا حوالا دايم بي بيانس ب4 تحاولكم هو كراوح ب4 خليه كابي 14 شوعات بتكا 14 شوعات ميتن سكاب 15 يمزقلو مالتو زي بعد 24 كارات ناي مجرشها تصري ورقي مالتو كوها عن 22 كاراتيو 22 كارات 338 درهم تبعلكم اللهم مالتيو كاو 20 حدين كاراتيو 20 حدين كارات نجرام 323 حدين كارات بعد بتعمي صوري ورق أيو مالتيو تعمي قنجو بزح سبزبهكو نقلبت كونا ني أنقذ هابل بتاع جزء خيس تدعيم كاد حركتي كتشطط تخيل صوري ورق أيو مالتيو مجزء هذا يأرقمو صوري ورق يحز 10 شومنت تحتي كارات اللي بتعمي قناشيو كم زي بقالي لك بارا شيخال دقامي واقع زي كوزي خاليو إسران حدن لعلي زلقن نخالي معلتي يدعوما نعير لك كم تقامات جنزل كيرناس نحاسو نخالينا مالتيو إسران حدن كارات 323 كلو باز حينا بنا إثيوبيا هندي كم زمت مالتي 323 عب إثيوبيا بايزوي مزحت سب 20 حدن كارات يصري ورقي زولا عدنا مالتي قبل عليه بزح سبعي جزئي سنة 323 كراوح ب4 أرشي كواد حاسيونا يسي كندي مزقلو 13 مالت سلازة وعدنا دمو أتي تصري ورقي ناي بحرين 20 حدن كارات كعسر 13 شحيو 3 مساسالي مالتيو 13 مزين هي 20 حدن كارات بناي دبي واقع مالتيو أنا يا نسهم كتجازيهم بحد جازيهم رما كومنت صحفوا كودهم 10 كارات إذا نري 10 كارات إنجلي سونا عملي زجاج كن 10 كارات بتعمل تحتيو نايت ورق ريتس مستعسران حدنا مستعسران كلتن زم مزازن أي كلان مجزاهم زي أريكم 20 حدن لعليم بي 10 كارات تحتيو ندعي زرزرو 10 كارات كلتا 200 شوعات درهم مالتيو كلتا 200 شوعات كراوح ب4 أرشب كانت حاتيونايو نجرام شومونتشحن كلتا 280 يمزقلو مالتيو ناي دبي ورقي كمزي يمثل كاو قصيلنا نريدمو ناي بحرينيو عمجرش هدفو ناي سعودي نرينا مالتيو انكدي ناي بحرين ورقي خرق هلنا بعل 24 كارات تتقدم ماي ورقي نجرام 38 دينار تبالكم لهم 38 دينار كن وحركي يمثلكم بالطعمي بزح مالتيو دينار بنا إثيوبيا بلاك ماركت 410 دشتنيو انكدي أفتي بحرين بعلو خينو مزحول ورمو يو حوالك أني سمت لزحول نبعتهم ترفس لتروفو
نشتم بيانس ب400 ندحر أزحولوا خوينهم 400 حمش 400 ندحر أزحولوا خوينهم ثلاثا شومنتن كرابح ب400 عصرتن كحسوا أي مالتيو عصرت حمشتشحن 500 ثمانيا مزيئني هو مالتيو بتشا سكا عصرت حمشتشحلكم حزوه ساروعتن كارات ناي بحرين دينار ثلاثا شومنتنيو قداماي ورقي مالتي ناي بحرين دم بطعمي قونجو اوريجينال مخاني كلاتنا نفوضينا لذا 15 حل عليه موزيني كبازح خلو كاو 20 كلتن كارات اذا نري 20 كلتن كارات دومو نسو دومو 35 قرش تبهلكم لكم سلازي خنا بازحينا كندي كم زمص مالتيو 35 كرابح ب410 كحاسويه 14350 مصينيو بنا إثيوبيا أرش مالتي كاو عسان حرن كاراتيو يا عسان حرن كاراتو بتعمي صوري ورق إيو قدن إسران كلتن سهر وعتنا يدلن إسران حرن بعلس بتعمي صوري كاو ناوكاس واقوس تمساس هالي نير 14 ناي 13 اللي ينت بتشايو إسران حرن كاراس نجرام 34 قرشن تبالكم لهم 30 حدن إكرتاس 34 كرامح ب410 كنت غنسي 10 940 بتشاس ك10 3 كعسة 14 حزلو بحال إسران حالين كارات ناي بحرين ورقي أو عدي زانا بلكم ترخويهم إننا مرج أنا عهم مالتيو أنا زبادة حزلهم بنا إثيوبيا هندي يمز النزولين بي كندي أوج تجزرهم أي خون أوج بيانس من نجر أي حوصل نبهال حق لي أنا كذي أصل زي فلتيو كاو أمجرشان ريو ناي سعود عربي ناي سعود عرب يخون أبراد مالت أيام أبرياد أبز حز كذي بعل 24 كارات ني جرام مالتيو بتعمي خبيرو تحتي 350 يورو لما عن تندعي أنا قريب من إني مالتيو أبي كجازي إيه لتناسي حكناتهم كل 3 ور حيز أنها بتعمي وسيخو ناي رياض ورقي 24 كارات 440 شومنتن تبالكم لهم بتعمي خبر 440 شومنتن كرابح ب4 قرش እንኳን ተይልናዮ ምክንያቱም 4 قرش ማለት ባይዘው ب15 ከካፈል ከለዩ እና በ4 قرش ንሕና ኳል ሕዚ አሽሕ ሪያል በ4 ሽሕም ድማ ሓንቲ ሪያል በ4 قرش ተገዚና ያሲ ክንደይ ይመጽሎ 440 كرابح ب4 17920 او ماي جاد كاو دبي هذا السعود او سعود بطعمي خبار مالتي ግን ቅድሚ 370 ነይሩ ሕዚ ከመይ ይወስዩ አይፈልጥን بتعمي خبار مالتيو إننا أو دبي أو بحرين يوز حسرة أو سعودي بتعمي خبارنيو كنزي 4 كاراتيو كاو نايم 20 كلتن كارات دو مهر خلنا 410 شوعتنيو زي منهم قلنا شي ولن كبارينيو كاو 21 كاراتيو 21 كارات بعلو بتعمي كبيرينيو زيو إننا مالتي كرات حاتي 21 كارات ورح يقبرن صراحة هو فيديو سكاب 350 سكاب 370 نيرون ديام ما بدحريت أو جيزان أو جدة أو مكة سكاب 330 سكاب 320 نيرو مالتي حسي أو رياض 21 كارات ناي زصوري ورق مالتيو 400 ريال كوينو اللي بتعمي يوسيخو بؤونت بتعمي يوسيخو 400 كرامة ب24 تحاسبنا يقاسي بتعمي خبر 10 لشش حمزي مالتيو إننا كم زيرلو سلازي أو عدي مجزاء بحاليتيه ناسو ما عدي إسران حالين كارات نايو بحارين تزري ورقيس كاو 10 3 شحيو مالتيو كن كابوتنا بوتا يفوليو إننا بعد دويلكم ترقاقز أمو كنياتون كان معلتنا ومعلت سلازي قاير لك 10 فزخك قاير كله واقا ورقكم كوميو بستي نايويج الدولار يزي مزن مالتينا عدد أيكم مستوزن هي واقع عمزازينكم كم تجاركم تجازوا تخيليهم مالتيو أبراركن أو سعود بتعمي وسيخنيو أو جدة أو مكة جيزان دحرزة لهنكن نشتني أنسي إسرا 3 أرشي يا أنسيو إسرا أرشي بعلس قال لي خانن إسرا أرشي ريال مع الناس مالتي إسرا أرشي بعلو كندي كم تمتسسي حسابه مالتيو نابنت إسرا كرامح ب4 تخينس شو ما أنت 100 أرشي الناس كوا 5 قرش اللي نتدي دومو ቆንጆ እዩና ኣብ ድሕሪ ዘለኸን ኣብኡ ግዝኣ ወርቂ ኣብ ሪያድግን ክባርዩ ማለት እዩ እና ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ንስኹም ከ ክንደይ ገዚእኹም ኣብ ዝቐረባ ግዜ ደሞ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ካልእ ክሰርሐልኩም እትልይዎ ነገር ተሊ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ በፍጹም
ከይትርስዑ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ እና ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዝኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ